أجمعين. اليوم يوم 25 شهر 7 2023. في توضيح بسيط كده لأنه السقط واللغط بيكتر وكده. الليلة زي الساعة 3 حضر لنا يعني غادة من غادة الدعم السريع وكمية كبيرة جدا بأعوانهم وبأتباعهم، فنزلوا كمية كبيرة من الدعم اللي هو بتاع السكر والدقيق، المواد التموينية يعني. والحمد لله احنا هنا مكتفين يعني 3 شهور شغالين، وتاني 3 سنة ان شاء الله نكفي هاي. فقالوا يوزعوها للناس الفقراء وكده، فان شاء الله حنوزعها لهم. فما دايرين ندي فرصة للناس يا جماعة اللي يدخلوا كلمة بهنا يودوا كلمة بهناك وكده. فده توضيح مني للناس كلها، عشان احنا هنا مسيد يا جماعة، المسيد ده لوجه الله تعالى، والمسيد ده يعني ما سياسي، احنا مسيد فالمسيد.